مش قلت لك ما تاكليناش محشي بالليل؟ على فكرة مش أنا. الجن دخل عملها. قلت لك مش أنا يبقى مش أنا. لا خلاص نامي. وأنت مش هتنام؟ لا انا راح اسافر كده يومين. خدني معاك. لا انا مسافر عشان صوت القطر اصلا، فالقطر يجي معايا. هو قال لي لأ. هاجي. لا اللي حصلني كسرني بقى.